السلام عليكم ورحمة الله. اليوم وصلنا للسيونس 5 اللي هي لا موداليتي دو سيغمونطاسيون. غادي نبداو الكور ان شاء الله في لا موداليتي دو سيغمونطاسيون. نبداو على بركة الله. Modalité de segmentation. Les divisions de segmentation sont d'autant plus fréquentes. يعني إذا بتكون عندك واحد لا ديفيزيون اللي هي فريكون qu'il y a moins de vétulus، خاص يكون عندك واحد نسبة قليلة ديال الفيتولوس dans le cytoplasme. إلا بغات تكون عندك لا سيغمونطاسيون فريكون يعني فيتاس دو سيغمونطاسيون كبير بزاف، يعني خاص تكون عندك الفيتولوس قليل في السيتوبلازم. يعني on distingue plusieurs modalités de segmentation، يعني كاين بزاف ديال modalités de segmentation selon على حساب لا تونور، يعني الكثرة ديال هذاك الفيتولوس اي لا ريبارتيسيون دو فيتولوس، الانتشار ديال هذاك الفيتولوس، واش هو كاين كثير ولا قليل، ولا عندنا اف اوليغوسيت ولا هيتيروليسيت ولا تيروليسيت، على حساب ديفيرون تيب دف غادي نشوفوا لا موداليتي دو سيغمونطاسيون. on a segmentation totale. اول سيغمونطاسيون غادي نبداو بها هي لا سيغمونطاسيون توتال. يعني سيغمونطاسيون توتال نسميه بين يعني لوف توتالمون كتسيغمونطا، يعني توتالمون لوف صديق ان لوف كامله كتوقع عليها لا سيغمونطاسيون، ما كايناش شي بارتي كتبقى، كلشي كيتسيغمونطا. انتريسي اون سون دو كومبارتيمون دو لوف، يعني لوف كامله كتوقع عليها لا سيغمونطاسيون. لي زوف سون دي اولوبلاستيك. Ce sont les œufs faibles quantité de vitulus، يعني كتكون عندها faible quantité de vitulus بحالاش بحال الاوليغوليسيت اي هيتيروليسيت. هادو هما اللي كتوقع عليهم لا سيغمونطاسيون توتال. الا سولك شنو هي اولوبلاستيك، لي زوف اولوبلاستيك هما لي زوف اللي كيوقع عليهم لا سيغمونطاسيون توتال وكتكون عندهم faible quantité de vitulus. plusieurs modalités. هذيك لا سيغمونطاسيون توتال عندها plusieurs modalités. modalité اللي هي à la taille de blastomère on distingue، يعني على حساب لا طاي ديال البلاستومير كاينين سيغمونطاسيون، كاينه سيغمونطاسيون توتال ايغال و سيغمونطاسيون توتال انيغال. ايغال يعني لا طاي ديال البلاستومير خصهم يكونوا قد لا طاي ديال البلاستومير خصهم يكونوا ميم طاي. لو بلاستومير اسو دو ديفيزيون سون ميم طاي، يعني عندهم لا طاي ميم، عندهم لا ميم طاي. لا بلاستولا اوبتونو اي دي ريغوليير، يعني منظمه. بحال مثلا هنايا في البلاستولا كيف ما كنشوفوا في هاد البلاستولا هنايا كنشوفوا بان هادوك لي بلاستومير راه ميم طاي، يعني قد كيف ما كنشوفوا، ما كاينش واحد اكبر من وحده، يعني لا ميم طاي. هذه بلاستولا علاش سميناها بلاستولا؟ على الانتيريور ديال هذاك البلاستولا كاين واحد بلاستوسيل في السونتر، كاين واحد بلاستوسيل اللي هو في واحد الفجوه سونترال، والبلاصه اللي كتوقع عليها لا سيغمونطاسيون كتسمى البلاستودير. موداليتي تري رار سيغتان اوليغوليسيت، يعني هاد سيغمونطاسيون توتال ايغال ما كتكونش بزاف لا ناتور، كتكون عند سيغتان اوليغوليسيت، ماشي كلشي لي زوليغوليسيت عند سيغتان اوليغوليسيت. مي لا سيغمونطاسيون توتال انيغال كتكون عند بليبار ديال الاوليغوليسيت وكتكون عند جميع لي هيتيروليسيت، كتوقع عليهم لا سيغمونطاسيون توتال انيغال. هنا في هذه الحاله عند غير سيغتان اوليغوليسيت اللي كتوقع عليهم لا سيغمونطاسيون توتال ايغال، يعني لا طاي دو بلاستومير كيكونوا قد، يعني ما كاينش شي وحده اكبر من وحده، كلهم قد. يا ابخي اون فوار لا سيغمونطاسيون توتال انيغال. شنو هي لا سيغمونطاسيون توتال انيغال؟ ان هذوك لا طاي دو بلاستومير راه ماشي ميم طاي، يعني طاي ديفيرون. كنلقاو ميكرومير اي ماكرومير. لي بلاستومير سون دي طاي تري ديفيرون، يعني واحد لي طاي اللي هما تري ديفيرون. ميكرومير اي ماكرومير. ميكرو c'est-à-dire petit، يعني شي حاجه صغيره. ماكرومير كبيره، يعني الميكرومير اللي هي البلاستومير الصغير، ماكرومير اللي هو البلاستومير الكبير. كيف ما كنشوفوا هنايا في الصوره هنا في السينك كنلقاو بول انيمال بول فيجيتاتيف. في البول فيجيتاتيف كنلقاو بان هذوك لي بلاستومير كبار، بول انيمال كنلقاو لي بلاستومير صغار، يعني هنا غنسموهم ميكرومير وهنا غنسموهم ماكرومير. لا بلاستولا اي دي ايريغوليير علاش؟ لانها غير منظمه، يعني حاجه كتلقاها صغيره كبيره اكسيتيرا. rencontré chez la plupart des oligolithites et chez toutes les hétérolithites. كيف ما قلنا بانها كتكون عند لا plupart ديال الاوليغوليثيت وكتكون عند جميع لي هيتيروليثيت كتكون عندهم سيغمونطاسيون توتال انيغال.
Après, غنشوفوا la modalité liée à la disposition de blastomère. La disposition de blastomère selon la plan de division et la disposition de blastomère qu'on découle on distingue. يعني على حسب البلان كيفاش وقعت لها لا ديفيزيون. واش ديفيزيون هي غاديير يعني كتكون لونجيتودينال اوريزونتال ولا كتكون سبيرال. هنا في هذه الحاله غنشوفوا سيغمونطاسيون توتال غاديير. سيغمونطاسيون توتال غاديير alternance de sillons de division méridienne et longitudinaux. شنو هي ميريديان؟ ميريديان هي فيرتيكال et longitudinal هي horizontal. يعني كي تكون بلونت فيرتيكال بلونت اوريزونتال فيرتيكال اوريزونتال فيرتيكال اوريزونتال. كيف ما كنشوفوا في ا عندنا ميريديان لونجيتودينال بدات عندك هنا دو ميريديان لونجيتودينال اكسيتيرا حتى نحصلوا على واحد لف اللي هي سيغمونتي توتالمون سواء كتكون كيف ما قلنا سواء كتكون ايغال سواء كتكون انيغال ولكن لو بلان دو ديفيزيون كيكون méridienne et longitudinale. Après, on va voir la segmentation totale spirale. La segmentation totale spirale, هنا كيكون واحد العكس. يعني la segmentation totale spirale. هنا segmentation totale spirale, les sillons de division sont obliques. يعني كيكونوا un peu inclinés. يعني واحد شوية ميلة. Chaque blastomère génère de cellules filles légèrement décalées. يعني هذيك السيلول مير كتعطينا دو سيلول في شوية ديكالي. كيف ما كنشوف هاد الفوطو هنايا بان A1 صغيره كتكون ماشي فوق منها يعني كتكون انكليني واحد شويه لا ميم شوز بور ان بي اي ان بي صغيره كتكون ان بو انكليني حتى كنحصلوا على واحد سيغمونطاسيون توتال سبيرال. هذه سبيرال. شاك بلاستومير جينير دو سيلول في ليجيرمون ديكالي يعني كتكون عندك جوج سيلول. هنا كان عندنا A B C D سيلول مير عطاونا دي سيلول دو سيلول في A1 et A1 صغيرة ديكالي A B كبيرة A B صغيرة ديكالي. هنا هادشي اش بيقصد لك بشاك بلاستومير جينير دو سيلول في ليجيرمون ديكالي كيكون شوية ديكالي rencontré chez des nombres invertébrés يعني كتكون عند لي زومبر انفرتيبري. exemple les annélides. C'est clair pour la segmentation totale spirale et segmentation totale radiaire. C'est ça la différence entre les deux. ديك كتكون عندها la segmentation كتكون عندها segment division méridienne et longitudinale عادية. Mais par contre la segmentation totale spirale كتكون عندك la sillon de division sont obliques. Cellule mère كتعطينا deux cellules filles qui كيكونوا décalées. Maintenant la segmentation partielle. La segmentation partielle les œufs sont dits méroblastiques. هذيك اورoblastique هنا غنسموها méroblastique. Méroblastique كتكون très riche en vétulus. بحال télolycite et centrolycite. Intéressé uniquement le zone de cytoplasme active. Voilà. علاش سميناها حنا سيغمونطاسيون بارسيال الاخر كان سيغمونطاسيون توتال. علاش توتال؟ لانها ما كايناش فيها الفيتولوس. علاش؟ لان الفيتولوس ما كتوقعش ليه لا سيغمونطاسيون وما كاينش الفيتولوس يعني السيتوبلازم كامل غيتسيغمونطا. هادشي علاش قلنا لا سيغمونطاسيون توتال. هنا لا سيغمونطاسيون بارسيال بما انه في واحد لا كونتي ديال الفيتولوس هذاك الفيتولوس راه ما كيتسيغمونطاش ما كتوقعش ليه لا سيغمونطاسيون. في هذه الحاله لوف كامل ما غتوقعش ليه لا سيغمونطاسيون غتوقع غير واحد البارتي اللي فيها السيتوبلازم بحال تيلوليسيت. البلاصه اللي فيها السيتوبلازم هي اللي غتوقع ليها لا سيغمونطاسيون. لا سنتروليسيت حتى هي البلاصه اللي فيها السيتوبلازم هو اللي غيوقع ليه لا سيغمونطاسيون. مي هذاك الفيتولوس راه ما كتوقعش ليه لا سيغمونطاسيون. هادشي علاش قال لك انتريس اونيكمون لا زون دو سيتوبلازم اكتيف. زون دو سيتوبلازم هو اللي كتوقع ليه لا ديفيزيون. البلاصه اللي فيها الفيتولوس ما كتوقعش ليها لا سيغمونطاسيون ما كتوقعش ليها لا ديفيزيون. Le compartiment de l'œuf riche en vitulus reste insegmenté. يعني الفيتولوس ما كتوقعش ليه لا سيغمونطاسيون. بحال المثال هنايا في تيلوليسيت. لوف تيلوليسيت هنا عندك فيتولوس هنا عندنا الفيتولوس وهنا عندنا عندنا السيتوبلازم نوايو. البلاصه اللي فيها السيتوبلازم هي اللي توقع لها لا ديفيزيون. مي باغ كونطخ البلاصه اللي فيها الفيتولوس راه ما كتوقعش لها لا ديفيزيون. هادشي علاش لوف كامله ما كتسيغمونطاش كامله كتسيغمونطا لينا في هاد الحاله غير هاد الديسك هاد البلاصه هي اللي غتسيغمونطا. هادشي علاش قلنا لا سيغمونطاسيون بارسيال ما قلناش لا سيغمونطاسيون توتال لان لوف كامله ما كتسيغمونطاش كتسيغمونطا غير واحد البارتي اللي فيها سيتوبلازم اللي فيه الفيتولوس ما كيتسيغمونطاش. Le compartiment de l'œuf riche en vitulus reste insegmenté.
معروف يعني الفيتيلوس ما كيتسيغمونطاش. دو موداليتي بالنسبه للسيغمونطاسيون بارسيال فيها دو موداليتي. سيغمونطاسيون بارسيال ديسكويدال. ديسكويدال واحد ديسك يعني نشوفوها بحال انتريسي لي زوف تيلوليسيت. هذوك لي زوف تيلوليسيت اللي هي اللي وريتكم في الصوره. seul un disque de blastomère, blastoderme ou blastodisque apparaît au niveau du cytoplasme polaire. Au-dessus du vétulus reste insegmenté. اش بيقصد لك؟ يعني فلوف تيلوليسيت غير واحد ديسك هو اللي كيتوقع عليه لا سيغمونطاسيون، هو اللي كيتوقع عليه لا سيغمونطاسيون، مي هذاك الفيتوليس راه ما كيتسيغمونطاش. شي هذاك الديسك كنسموه يا اما بلاستوديرم ولا بلاستو ديسك. انا نشوفو هنايا يعني هنا في لوف تيلوليسيت غير هاد الديسك هذا اللي فيه السيتوبلازم نوايو اللي كتوقع عليه لا ديفيزيون، مي هاد الديسك هاد الفيتوليس كامل ما كتوقعش لا ديفيزيون. هادشي علاش قال لك بان ان ديسك لو بلاستومير ولا كتسموه بلاستوديرم ولا بلاستو ديسك هو اللي كتوقع عليه لا ديفيزيون، مي هذاك الفيتوليس راه ما كتوقعش ليه ديفيزيون غير ان سيغمونطي ما كيتسيغمونطاش. هذه هي لا سيغمونطاسيون بارسيال ديسكويدال كتكون عند لي زوف تيلوليسيت. دابا غنشوفوا لا سيغمونطاسيون بارسيال سوبرفيسيال ولا انترافيتيلين. كاركتيريزي لي زوف سونتروليسيت. شنو هما لي زوف سونتروليسيت؟ اللي هما هاد سونتروليسيت كيكون عندك سيتوبلازم في الجنب يعني في البيريفيريك، وكيكون عندنا اش؟ كيكون عندنا الفيتيلوس ابخي قلنا عندنا نوايا في الوسط. شنو كيوقع بالنسبه لهاد لي زوف سونتروليسيت؟ كيوقع بان قال لك بان ديفيزيون مولتيبل دو نوايو دون لو ماس دون لا ماس دو فيتيلين سونترال سون سيتوديريز. شنو هي سيتوديريز؟ سيتوديريز هي لا ديفيزيون دو سيتوبلازم. قال لك سون سيتوديريز يعني السيتوبلازم ما كيتسيغمونطاش، كتوقعش لا سيغمونطاسيون في هذه الحاله، غير النوايو هي اللي كتوقع لها لا ديفيزيون. وفي كاين النوايو كاينه في السونتر ديال هذاك الفيتيلوس، كاينه في السونتر ديال الفيتيلوس. الفيتيلوس ما كيتسيغمونطاش، السيتوبلازم ما كيتسيغمونطاش، النوايو هي اللي كتوقع لها لا ملتيبليكاسيون كتسيغمونطا. حنا نشوفوا شنو غيوقع. يعني دابا شنو في الكال الاولى ديفيزيون ملتيبل دو نوايو، يعني النوايو هي اللي كتوقع لها لا ديفيزيون فين؟ في لا ماس فيتيلين يعني في الفيتيلوس سونترال سون سيتوديريز يعني ما كتكونش لا ديفيزيون ديال هذاك السيتوبلازم. ميزون بلاس دون اسيست سينسيسيال. شنو هي اسيست سينسيسيال؟ اسيست سينسيسيال هي بليزيور نوايو. Mise en place d'une assise syncytiale suite à la migration de noyaux dans le cytoplasme périphérique. l'étape الثاني شنو كيوقع؟ كيقول عندنا اسيس سينسيسيال. اسيس سينسيسيال هي شنو هي سينسيسيال؟ هي بليزيور نوايو كيكون عندنا في الفيتيلوس. هذاك النوايو غي سويت à la migration يعني هذوك النوايو غيتميغراو dans le cytoplasme périphérique يعني غيمشيو لينا le cytoplasme périphérique. Transformation en une assise cellulaire blastoderme périphérique après insaturation des limites cellulaires. يعني هذاك النوايو من غتميغرا لينا vers le cytoplasme غيولي عندنا سيلول يعني سيلول اسيس سيلولار يعني كيكون في البيريفيريك يعني كنسموه بلاستوديرم بيريفيريك. ومن بعد شنو غيولي عندنا؟ نشوفوا هاد الصوره هنا. شنو كان عندنا نورمالمون؟ كان عندنا هذا هو الفيتيلوس اللي في الصفر، في الجنب عندنا عندنا سيتوبلازم، وفي الوسط عندنا نوايو ان سو نوايو شنو وقع ليها؟ وقعت ليها لا ديفيزيون سون ديفيزيون ديال هذاك السيتوبلازم يعني سون سيتوديريز. من بعد مني تملتيبلياو هذاك لي النوايو تملتيبليات ووقعت لها لا ميغراسيون في تميغراو فير لو سيتوبلازم ولا عندنا بلاستوديرم بيريفيريك. كتبقى نفس القضيه، كتبقى كتسيغمونطا داك لوف النوايو كتبقى تسيغمونطا تميغرا حتى كتشغل لينا هذاك لوف كامله. هذه هي لا سيغمونطاسيون بارسيال سوبرفيسيال. نتمنى نكونوا فهمنا هاد لي موداليتي دو سيغمونطاسيون. دابا غادي ندوزو لا كونسيكونس ديال هذيك لا سيغمونطاسيون. شنو هي لا كونسيكونس ديال لا سيغمونطاسيون؟ اول كونسيكونس هي لا فورماسيون دون جيرم pluricellulaire blastula se vont creuser d'une cavité ou blastocelle. نورمالمون كانت غير سيلول وحده وقعت لها لا ديفيزيون ولا عندنا جيرم pluricellulaire يعني عندك فيه بليزيور سيلول. بلاستولا شنو كنسمو بلاستولا؟ يعني فيها بلاستوسيل في السونتر ديالها فيها بلاستوسيل se vont creuser d'une cavité ou blastocèle. هذه هي la conséquence الأولى. Conséquence الثانية réduction de la taille de blastomère jusqu'à une norme
سبيسيفيك، يعني فين ما هو كيتسيغمونطا فين ما هو داك البلاستومير غادي كيصغر. هذه هي لا دوزيام كونسيكونس. augmentation en parallèle d'un rapport nucléocytoplasmique. راه كيتسولك شناهي rapport nucléocytoplasmique كتعطوه لا ديفينيسيون. شناهي rapport nucléocytoplasmique؟ هو le rapport de volume de noyau à celui de cytoplasme, ou bien le volume de noyau divisé par le volume de cytoplasme. Au rapport, il y a la division, c'est-à-dire le volume de noyau divisé par le volume de cytoplasme. إلا سولكم شنو هي le rapport nucléocytoplasmique شنو غتقولوا لي؟ هو le rapport de volume de noyau à celui du volume de cytoplasme, du cytoplasme. أنا نكتبها لكم هنايا، يعني أنا كيتسول عليه بزاف هذا. Sur le plan nucléaire, réplication répétée de l'ADN pour accomplir les multiples mitoses. باش دير لنا هي الميتوز ولا دير لنا واحد لا ديفيزيون خاص ضروري تكون عندك واحد لا ريبليكاسيون ريبيتي دو لا دي ان. راه كيسولك يقدر يسولك شنو هو الكونسيكونس ديال لا سيغمونطاسيون. بروميير كونسيكونس ان عندك واحد جير بلوري سيلولار كيتصايب من واحد جير بلوري سيلولار، لا ديمينيسيون دو لا تاي دو بلاستومير، عندك augmentation de rapport nucléocytoplasmique ou réplication répétée de l'ADN، يعني يكون عندك la réplication répétée de l'ADN. بالنسبه للرابور نيكليوسيتوبلازميك علاش كيكون عندك اوغمونت؟ لو رابور نيكليوسيتوبلازميك اللي هو الفوليوم دو نوايو ديفيزي على الفوليوم دو سيتوبلازم. الفوليوم دو سيتوبلازم بارابور على الفوليوم دو نوايو كيبدا يصغر، يعني هذاك الرابور نيكليوسيتوبلازميك كيبدا يكبر. هذا هي علاش قال لك اوغمونطاسيون اون باراليل دو رابور نيكليوسيتوبلازميك. نتمنى الشرح يكون عجبكم بالنسبه للموداليتي دو سيغمونطاسيون، لي كونسيكونس دو سيغمونطاسيون. موعدنا ان شاء الله في فيديو قادم مع لا غاستريلاسيون.